طبعا انا اعتذر لانه جيت متاخر، لكن ابو علي يدري كان بسبب الوضع الصحي، وحتى القراءة بدون مايك انا لانه طلبوها من عندي ولد اخوي وما اقدر اقول لهم لا. الله يرحم والديكم. حقيقة ابو علي، احنا اكو ناس تقول لك هسه انتم تركضون للحسين ايش مستفادين؟ لا عم، احنا مستفادين، احنا مستفادين وكلش مستفادين، وتجارتنا رابحه ويا الحسين، لانه من يطب واحد مثلي محمل بالذنوب ويسولف ويا ابو فاضل العباس ويقول له اقسم عليك بامك الزهراء اريد علاجي، ويطلع ثاني يوم بفضل الله وبفضل الزهراء وبالفضل العباس كلش زين، من يتقدم خطوات على اقران المرضى لانهم كلب اهل البيت، فهذا مستفاد. فعم احنا مستفادين من الحسين. الشاعر مو جبر يكتب بكل موضوع، واظن معذور كل من قال ما كاتب، وما تكتب برأيي افضل من هواي يكتب عتب زينب ويقمر غالب. ما عاتبت زينب، صدق العباس، لان بس اللي يقصر ذاك يتعاتب. والله فعلا والله. ابو مختار شيخنا، شيوخنا اكو واحد ما مقصر يعاتبونه. الشاعر مو جبر يكتب بكل موضوع، وظن معذور كل من قال ما كاتب، وما تكتب برأيي أفضل من هواي يكتب عتب زينب ويقمر غالب. ما عاتبت زينب، صدق العباس، لأن بس اللي يقصر ذاك يتعاتب. اللي يطب للنهر والقلب ضامي يفور ويطلع لجل زينب منه ما شارب، اللي ينطي جفوفه لجل جود الماي ويسيف المنية بسيفه يتغالب، اللي يشقف بعينه جربة الأطفال على يا ذنب قل القمر يتعاتب. وظلمه، احسن الله عليك، ظلمه يوم القيامة ظلمه، ونار تسعر والاملاك اشداد. ظلمه ونار تسعر والاملاك اشداد، خوفك والقلق ما تقدر تحمله، ويجي دفتر اعمالك والذنوب هواي ما عندي وصف للوضع يوصل له. يفتحون السجل يلقون حب حسين، واحد قال له الاخر شغلته سهلة. ظلمه ونار تسعر والاملاك اشداد، خوفك والقلق ما تقدر تحمله، ويجي دفتر اعمالك والذنوب هواي ما عندي وصف للوضع يوصل له. يفتحون السجل يلقون حب حسين، واحد قال له الاخر شغلته سهلة. وعلي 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 عندي قناعة باللي يحب حسين، ايش ما يكتب ذنوب حسين يمسح له. وعلي عندي قناعة باللي يحب حسين، ايش ما يكتب ذنوب حسين يمسح له. واحد واحد الطبلة جنان الناس، بس انت تحبك من تطب جملة.